بعدك مرت وجوه عدن وانت ظليت على بالي، الماضي ريحتك ما يمر على البال، ما خونك كنت حتى بخيالي، وانت قبالي قبالي بس عينك علو وياي، وبعدني قبالك وصار ببدالي. استعجلتي ترى الخنتين وياه، اتعنالك لين فارق لغالي، الفرق ما بين نيته ونيته وياك، رادك لله وردتك حلالي، راد براسك انت يخلص الليل، وانا ردتك تصيرين ام جهالي، راد براسك انت استعجلت ترى الخنتين وياه، اتعنالك لين فارق لغالي، الفرق ما بين نيته ونيتي وياك، رادك لله وردتك حلالي، راد براسك انت يخلص الليل، وانا ردتك تصيرين ام جهالي. ما بي نقص بس النقص بيك، لان تردين واحد لا ابالي، الطيب لو بكل شي الاول يصير، اذا ما يخون ينذب على الجوالي، واقول الطيبه ذله والغدر عاش، واشوفك وارجع لطبع المثالي، الهسه وقلبي يمك ماله رداد، اجي كامل ورد صدر خالي، وحير الشافني مذلول مهيوب نازل راسي لكن دمعه عالي، انا غزرت بي ذيك الايام، اللي عندك رخصا وعند الغوالي، والمكان اللي بيه ختنا من المطر، مثل تخشع من تمر انت عليه، انا مو بس اخشع اعتبره امام، حنه ودموع وعلك حطيت بيه، كل حنينة عنا لمو كل خميس، الناس تقصد كربلة وانا اعتنيه، زيارة ما مقبولة يصرخ منا روح، اش مال اقول مو يقدس بيننا، وابدا غشم روحه ما يقبل شجا، وادري يقبل منه مر لاثنين، يا براءتنا ووقتنا المو بريء، ويا صدق كلماتنا ويا ويننا، فقرة كنا حتى ما نعرف نبوس، ومن وقفنا بسدة طلعت عيننا، بينا كانت مستحت رجف الجفوف، تقاودينا يلا ثبتناهن، وبس عصافير الله شرحنا الدروس تزاققا وبسرعة قلدناهن، خدنا بس البوسة خلينا اللي يفيد، هواي عدهن عبر ما خذناهن، احنا هسه بقصر من تمم زواج، وهن عش يجمعهن بدنياهن، واحنا ننقل ناس للخطبة وتخيب، وهن بس الغزل يمشي وياهن، وما يخونن ما يتشمتن باليطيح، العود الله بلا عقل سواهن، وهلي وهلك بالذهب يتناقشون، وتوقع النقمة على راس الفقير، انا رايد سندك يشبعني نوم، والعن مخداتهم ريش وحرير، انا مو تعبان، اهلي وهلك بالذهب يتناقشون، وتوقع النقمة على راس الفقير، انا رايد سندك يشبعني نوم، والعن مخداتهم ريش وحرير، وانا مو تعبان وضع شوية زين، لكن اهلك ما يقنعون بامير، ومن يزوجونك على سنة الرسول، والرسول بنفسه عايش على الحصير، احتالوا وانغروا علي بس ما حكيت، خلوا الحق باطل بعيني يصير، فتت ما سلمت شي يتكبرون، وهم قالوا عمي بس الله الكبير، اخذوك منه وبالمبادئ غيريت الخسر مثلك، عود خيفيد الضمير، وكل شي ما يلقى اليوم على التالي، ليش؟ الماخذك من عندي مو مر على خير. سلام عليكم.